على ربيع جديد مفتحة وروده. ايه، على القليلة في حدا بهالبيت مكيف. آخر جمرة كانت بقلبي هون وقعت. ميسر خانم، شو بكي؟ انت منيحة؟ شكلها ما دريانة بشي. ميسر. ايه، نحن جاهزين، يلا. بس أحسن تضلي بالبيت، خليكي مع الأولاد، الجو بارد كتير وخايف لا يمرضوا هنيك. لمعي لا تخاف، أنا ملبستهم منيح، طمن. يلا أنا مليت، خلينا نروح. يلا سبقنا لكان. بس ليكي بجوز نطول هنيك عنده، وأكيد رح تملي، فلا تقولي لي بدي روح. لمعي كم مرة بدنا نحكي بالقصة؟ أنا ما رح ضل لحالي بالبيت. وأنا ما بدي ضل. ها؟ أنت شو دخلك؟ روح على مدرستك. يلا تعا تعا. ايه. ايه، وشو كانت النتيجة؟ ما لقوا شيء، لا بارود ولا أي بصمات، ما لقوا أي شيء. معناتها رح يخلو سبيله. لمين؟ لمصطفى الواطي. مع الأسف أكيد رح يطلعوه، ما في أي سبب ليضلوا موقوف. فهمت عمر، فهمت. طيب بعدين بنحكي، الله معك. جيب لي مصطفى لعندي. حاضر سيدي. يعذبني إياه إن شاء الله. أخلوا سبيله لمصطفى؟ التحقيقات ما أثبتت عليه أي شيء،